صوت الأحلام يفتح باب، جواب وسؤال، سر وعذاب، اكتشف خباياك، لا تخاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي، مرحبا بكم في قناة تاروت الأحلام اللي هي قناتكم طبعا. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير على خير، ما خصكم حتى شي خير. طبعا غنشوفوا توقعات عزيزي برج القوس لشهر مارس. برج القوس، كنتمنى تكون مزيان، في صحة جيدة، ما خصك حتى شي خير ان شاء الله. ما تنساوش احبائي، الله يجزيكم بخير، ديروا like. كتنساو ديروا like بعض المرات، كتلاهاو مع الفيديو، انا عارفه الناس الزوينين الغزالين. ديروا لايكات، الله يجازيكم بخير. اشتركوا في القناه، هذه قناتكم، وبارطاجيو الفيديو. شكرا احبائي. لميزه الانتساب، كتولي عضو في القناة وعندك بزاف ديال المميزات كاينه لتحت، تحت زر الاشتراك rejoindre. للقراءة الخاصه، خلي لي غير رسالة صوتيه، رسالة صوتية غنجاوبك انا ولا مسؤولين القناه. طبعا دابا القراءات الخاصة حابسه حتى مورا رمضان ان شاء الله، ولا ابتداء من 27 رمضان ان شاء الله. الله يحيينا ويحييكم الى رجعت. المهم على حسب. عجبك الفيديو، بغيتي تقول شكرا قناة تاروت الاحلام، كاين like، partage، كاين واحد القليب فيه الدولار، كتضغط عليه وتعمر التفاصيل. يلا غنشوفوا توقعات عزيزي برج القوس لشهر مارس. ان شاء الله يا ربي تكون توقعات الخير. شوفوا الاحوال ديال برج القوس ان شاء الله. صلوا على النبي، الله يجازيكم بخير. شكرا احبائي. OK، médite pour t'apaiser. Bueno، خصك تركز مع راسك شوية برج القوس، ركز مع راسك، ركز مع حاول تكون في الفترة المقبلة أو في شهر مارس، حاول برج القوس تصلي، تدعي الله سبحانه وتعالى. ما عرفتش علاش خرجت لك هاد la carte هادي. دعاء، دعاء ثم الدعاء ثم الدعاء، التركيز. شو بحال اللي كدير اليوغا عزيزي برج القوس، بحال اللي كدير اليوغا، d'accord. كنشوفك برج القوس، ما عرفتش انك غاطس في الماء لداخل، ولكن كتنفس. يمكن انت عندك شوية المشاكل او كتمر بواحد الفترة شوية صعيبة، يمكن من الناحية العملية surtout اولا من الناحية الشخصية. انت كتنفس تحت الماء، يعني فحال اللي برج القوس خصك تبعد راسك في شهر مارس من التوتر، تبعد راسك من المشاكل، تبعد راسك من le stress. هادشي اللي كينصحك به ال oracle ديال حكاية الساحرة، l'histoire des sorcières. خصك تركز، دير méditation، voilà، méditer pour t'apaiser. يعني شي حاجة الا متقله عليك، متقل عليك حياتك العاطفيه، متقل عليك حياتك العمليه، متقل عليك حياتك الصحية en général، خصك تصلي وتدعي الله سبحانه وتعالى. حاول تقرب من الله سبحانه وتعالى في شهر مارس. mais كنشوفك غارق في الماء. علاش غارق في الماء؟ شنو السبب؟ غارق في المشاكل، غارق في شي حاجه، mais ضحكان، واخا هكداك كتضحك، واخا هكداك عجبك الحال. شي حاجة انت مديرونجياك، اولا انت غتنعزل على الناس في شهر مارس، ما غيبقاش عندك احتكاك بالناس بزاف، غتنعزل على الناس واحد شوية. برج القوس، هذا الكليب هذا، اولا هناك صديق وفي بالنسبة لك عزيزي برج القوس، اولا شخص وفي في حياتك، حاول تاخذ بالكلام ديالو. هناك شخص يحبك كثيرا برج القوس، يمكن اخوك، يمكن امك، ابوك، يمكن شي واحد في les amis ديالك. mais هناك شخص غيلعب دور كبير في الحياة ديالك في شهر مارس. عارف شكون هو هذا الشخص هذا، mais il est très fidèle، يعني مخلص جدا هذا الشخص هذا. يمكن غيوجهك، غيعطيك امان، غيعطيك استقرار، غيوقف معك في شي حوايج، غيوقف معك حتى moralement، لان الانسان اللي كيوقف معك moralement وفي الوقت اللي كتكون محتاج له، هذاك هو احسن انسان. ملي كتكون انت ضعيف، برج القوس ضعيف، ما قدرتش تحمل شي حوايج، وكتلقى شي شخص كيوقف معاك، كيوجهك للطريق الصحيح، كيعطيك نصائح، هذيك هي احسن حاجه. فهمتيني يا برج القوس؟ donc انا كنشوفك شهر مارس برج القوس، شنو كيقول لك هاد l'oracle؟ كيقول لك حاول تميديتي، حاول تجلس مع راسك، حاول تصلي، تقرب من الله سبحانه وتعالى، تسبح، تستغفر الله. غيكون املك في الله كبير في شهر مارس برج القوس. وعندك ناس دايرين بك زوينين، ناس دايرين بك مزيانين، يعني ماشي ناس خايبين. ما عرفتش علاش خرجت لك بالضبط هاد la carte، لان خرجت لك le 3، 3 بالنسبة للتاروت هي l'impératrice، d'accord؟ يعني برج القوس بحال في شهر مارس غادي يرتاح واحد شويه، غادي يجلس، ما غيبقاش في داك le stress اللي كان فيه في الاشهر الفائته. بغيتي نشوف لك الكارطه الثانية اشنو غادي تقول لنا باش تجي combinada هاد الكارطه هادي، لانها كنشوفك بحال اللي غتنعزل في شهر مارس، ما غتبقاش عندك contact مع الناس اللي دايرين بك، d'accord؟ magie du feu. انت اصلا برج ناري، انت اصلا برج ناري. alors le numéro 5، يعني كاينه مصالحات، كاينه كلام، كاينه هضره وكلام مع ناس كنتي متخاصم معاهم. برج القوس، انت غترجع لراسك، غترجع لنفسك في شهر مارس. يمكن انت ضيعتي في شي حوايج، يمكن انت ضيعتي ما بين الناس، يمكن درتي خير ورجعه لك بالشر، يمكن انت خرجتي من علاقات فاشلة ابرج القوس، خرجتي من علاقات فاشله، خرجتي من مشاكل كثيرة جدا كنت كتعانيها في الاشهر الفائته. كنت النفسانيه ديالك محطمه شويه، وكانت حتى الصحة ديالك، لان النفسانيه ديالك لعبت لك على الصحة ديالك، فهمتيني يا برج القوس؟ لعبت لك على الصحة ديالك وخلات صحتك واحد شوية طايحه. انا كنشوفك في شهر مارس ستستعيد شعلتك، شهر مارس ستستعيد شعلتك، غترجع القوة ديالك، غترجع داك الحيوية ديالك، غترجع داك l'enthousiasme ديالك. ولكن باش غترجع هادشي هذا؟ الا بغيتي يا برج القوس ترجع للحيويه ديالك، ترجع للنشاط ديالك، تحل المشاكل ديالك، بعد من الناس، isola واحد شويه، isola واحد شويه، خلي غير واحد، غير صديق واحد خليه هو اللي معك، اولا خلي غير شخص واحد اللي كتثق فيه بزاف، اللي كتهضر معاه، كتعاود له، خلي شخص واحد. اشخاص الاخرين ما تديهاش فيهم، OK؟ ما تحاولش تندمج مع الناس بزاف في شهر مارس، حاول t'isola واحد شويه. شنقول لك؟ حاول تقرب من الله سبحانه وتعالى اكثر في شهر مارس. انت الا ما كتصليش صلي، الله يعطيك الستر. الا كدير شي حاجة ماشي هذيك حاول éviter ها في شهر مارس، لان غتكون عندها شوية ديال la contraire، يعني الا كدير شي حاجة ماشي هي هذيك، راكم فهمتوني بلا ما نزيد نكمل، حاول éviter ها في شهر مارس لان ما غتكونش في صالحك. حاول طهر الطاقة ديالك برج القوس في شهر مارس، طهر الطاقة ديالك، ما ديرش حوايج، راك عرفتيني بلا ما نزيد نشرح. isola واحد شويه، جلس بوحدك واحد شويه، médite، اذكر الله، حط السجاده، صلي، ادعي الله سبحانه وتعالى، سبح، استغفر الله، على الاقل واحد 10 ايام مورا ما شتي الفيديو هذا. تخشع واحد شويه. ملي كتلاقى مع الناس ابرج القوس كياخذوا منك الطاقه، ما كيخليوكش تجمع الطاقة ديالك. انت محتاج تجمع الطاقة برج القوس، لان انت ضيعتي طاقة بزاف في الاشهر الفائته، ضيعتي الطاقة ديالك في علاقات فاشله، ضيعتي الطاقة ديالك مع زوج، مع زوجه، مشاكل، اطفال، اولاد، فلوس، مشاكل كثيره. انت ضيعتي الطاقه، ضيعتيها بزاف اشياء ما استفدتي منها والو ابرج القوس. donc شنو كيقول لك l'oracle d'histoire des sorcières؟ كيقول لك جلس مع راسك، جلس بوحديتك، جلس مع راسك، استجمع القوة ديالك برج القوس في شهر مارس باش تستعد الشعلة ديالك، باش ترجع تشعل النار ديالك مرة أخرى، ترجع تشعل داك العافية ديالك، ترجع انت برج القوس كما كنتي شحال هادي. la magie du feu، OK؟ حاول تسترجع القوة ديالك. وكيفاش غدير تسترجع هاد القوة ديالك؟ لان ملي كتسترجع القوة ديالك وكتسترجع الطاقة ديالك وكتوقف على رجلك كتبقى تخمم مزيان. une fois كتبقى تتعامل مع الناس، وهذا يجي يشكي عليك، وهذا يجي يهضر معاك، وهذا الاخر خصو هذا، وهذا خصو هذا، وانت très serviable برج القوس، انت اي واحد كيطلب منك شي حاجة كتمشي كتجري كديرها له، هذاك الشيء كيهضر لك الطاقة ديالك، d'accord؟ انت في شهر المارس ما محتاجش تهضر الطاقة ديالك، خصك تجمع القوى ديالك. وكي غدير تجمع القوى ديالك باش ترجع الشعلة ديالك مرة اخرى؟ كتفهموني؟ انك تجلس بوحدك، تعطي التيقار للبشر واحد شويه، ما يشوفوكش الناس واحد شويه، دير واحد العزلة واحد شويه. كديرها بعض المرات، انت كتبقى جالس غير بوحديتك، كتهضر مع ولادك تقول لهم سيروا ديروا هذا، تبقى تكون شي بالتليفون، تجلس بحالك في دارك. من الاحسن دير هذا التصرف بحال هكذا، وغيبقى عندك واحد الشخص اللي كتثق فيه بزاف، هو اللي غادي يبقى يهضر معاك بزاف في شهر مارس. انا كتشوف برج القوس يمكن انت غتنهي شي علاقه، يا غتنهي شي علاقة يا غتنهي شي زواج. يا غتنهي شي خدمة، شي حاجة غتنهيها في شهر مارس، غادي تحيدها، ما تخليهاش، يا غتبدل منزل، يا حبيبي، فهمتيني؟ شي حاجة غتحيدها، شي حاجة غتزولها، شي علاقة كتمتعبك غتحيدها، غتقطع منها الامل، اولا انت غتحيدها. انت كنتي déjà باغي تحيد شحال من حاجة من الحياة ديالك، باغي تحيد ناس، باغي تحيد des habitudes، انت باغي تحيد شي عادات كنتي كديرهم. برج القوس غادي تحيدهم في شهر مارس. يمكن برج القوس في شهر مارس يبدل حتى le look ديالو، تصبغ شعرك، تقطع شعرك، تبدل طريقه اللباس ديالك. برج القوس، هناك اخبار جميلة جدا جايك عن طريق العمل في الخدمة ديالك، d'accord؟ في الخدمة ديالك عندك اخبار جميلة جدا. الا ما خدمش يمكن عندك خدمة جديده، والا ما خدمش نهائيا عادي جدا، غير جالس في الدار ولا الله شنو كدير، عندك شي اخبار زوينة جايك في الطريق ان شاء الله. شي حاجة va s'accomplir، شي حاجة كنتي فقدتي فيها الامل، قلتي صافي ديك الحاجة ما عمرها غتكون، لا، ديك الحاجة غادي تكون ان شاء الله، غترجع تشعل الشعلة ديالها. برج القوس، برج القوس، الله يرضي عليك، غتسمعني مزيان. في شهر مارس اولا ملي شفتي هذا الفيديو هذا ان شاء الله باذن الله، تقريبا نهار هي نهار لا، نهار هي نهار لا، غتشعل شمعة حمراء بحال هادي، d'accord؟ ها هي شميعه حمراء بحال هكذا. ما لقيتيش بحال هادو، كنتي في شي بلد ولا شي حاجة ما لقيتيش بحال هادو، كاينه شميعات تيتوين، OK؟ كاين هادو راه كيتباعوا في les grandes surfaces في اللون الاحمر، ضروري في اللون الاحمر، OK؟ في اللون الاحمر. الا قلتوا لي حنا ما عندناش اللون الاحمر وداكشي، هداكشي شغلك، ما تفرعليش راسي بداكشي هذاك. انا الله يرضي عليكم، انا قلت لكم شنو ديروا. ملي شفتي هذا الفيديو هذا ابرج القوس، غتشعل شمعة حمراء نهار هي نهار لا، نهار هي نهار لا، حتى نهار 30 ولا 31 في شهر مارس، سواء كنتوا رجال ولا نساء. وغتشوفوا طاقة حيويه، غتشوفوا الحوايج الخايبين اللي غيتحيدوا من حياتكم، غتشوفوا شحال من حاجة زوينة جايكم في الطريق ملي غديروا هاد الوصفة اللي قلت لكم ديال الشمع الاحمر. ولكن ضروري يكون لون احمر، ضروري يكون لون احمر، الله يرضي عليكم، d'accord؟ برج القوس، عندك تقريبا نهار 17، 18، 19 مارس عندك مال قادم اليك. في هذا التاريخ هذا بالضبط عندك مال قادم اليك ان شاء الله اللي غتفرح عليه. ستتخذ قرار برج القوس شهر مارس بخصوص شخص، بحال اللي غتنقي l'entourage ديالك برج القوس. هادشي قلت لك انا، بحال اللي غتجلس بوحديتك باش غتفرز الناس اللي انت كتعامل معاهم. انت درتي الخير بزاف وداك الخير ما دامش مع داك النوع ديال الناس. كاينين الناس نكارين الخير، oui. انت تعرضتي لهذا النوع ديال العلاقات برج القوس. انا كنشوفك في شهر مارس ستستعيد شعلتك، ستستعيد حيويتك، ولكن الا درتي هادشي اللي قلت لك. donc بالنسبة للشمعه الحمراء، ملي شفتي هاد الفيديو برج القوس، شعلها نهار هي نهار لا، نهار هي نهار لا. غتقولوا لي عاوتاني واش نخليوها تتكمل؟ خليها تتكمل، يعني شري الشمع بزاف، كل نهار شعل شمعة حتى تسالي، خليها حتى تسالي على خاطرها. الغد ما ديرهاش، بعدو ديرها، يعني نهار هي نهار لا حتى الاخر ديال شهر مارس، d'accord؟ وانت غتشوف التغيير اللي غيكون عندك في حياتك ان شاء الله. يلا تحياتي لكم احبائي. Bueno، غتكون مركز على ذاتك بزاف في شهر مارس برج القوس، على راسك. Active-toi، voilà l'activation، active-toi. النوبة الثانية كيخرج لي عاوتاني الماء فحال برج السرطان. المهم active-toi، يعني نوض برج السرطان، برج القوس، نوض، نوض برج القوس، خصك تنوض برج القوس، خصك تنوض. عندنا le 6، خصك تنوض، active-toi، نوض، هدر، تكلم على حقك. مالك ساكت على حقك برج القوس؟ شكون اللي ظالمك برج القوس وساكت على حقك ما قدرش تهدر؟ ما عرف شكون. De toute façon برج القوس، حاول تنوض تهدر، ما تبقاش ساكت. Active-toi، يعني شحن الطاقة ديالك، رجع الشعلة ديالك، وقف على رجلك مرة اخرى، وقف على رجلك مرة اخرى عزيزي برج القوس، وقف على رجلك مرة اخرى برج القوس. غسل راسك برج القوس. عرفت علاش كنشوف عندك طاقة سلبيه؟ يمكن عندك اسحار برج القوس. قبيلة ولا كنقلب عليها عاد لقيتها دابا. عندك اسحار برج القوس، عندك اسحار، اسحار، اسحار قوية جدا، اسحار. بعض منكم عندكم اسحار سفليه، والله اعلم. ما كنحاولش نخوفكم، ولكن هادشي عندكم البعض، ماشي كلشي. هاد la robe noire اللي انت لابس خصك تغسل برج القوس، خصك تغسل، خصك تغسل، خصك دير الرقية الشرعيه. تغتسل بالماء والملح الهيمالايا، زوين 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 بزاف، ماشي الملح العادي، ملح الهيمالايا. دير سطل سخون دافي واحد شويه، تسالي الدوش ديالك وداكشي، سطال فيه شوية ديال الملح الهيمالايا، راه كيتباع في les grandes surfaces، خليه تا يذوب مزيان وشلل راسك، غتحيد الطاقة السلبية اللي فيك. حصن نفسك برج القوس في شهر مارس، لان عندك اسحار درت لك شحال هادي وكتزيد وتعاود دير لك وتعاود زاد لك. انت الماء حاول تغسل، حاول دوش دائما دائما، تدواش، ما تعكش، وليتي كتعكز على راسك بزاف برج القوس. ما تهملش راسك، كاينه des parasites، كاين اعداء كيحاولوا يطيحوك برج القوس، ولكن انت قوي جدا، انت قوي جدا، انت غتخرج من هذه المرحلة اللي انت فيها حاليا. le numéro 6 ça veut dire les amoureux. يمكن بالنسبة اللي هما في علاقات عاطفيه، عندكم فرحه مع الشريك ولا الحبيب، ولكن علاش ما كتكملش داك القصه؟ اولا علاش ديما عندك مشاكل مع الشريك، الحبيب، الزوج، الزوجه؟ كهضر مع الرجال والنساء، لان برج القوس يعاني من اسحار قوية جدا. حاول تحيدها برج القوس، غتحيدها طبعا بالقران، بالذكر وبالتطهير. بخر برج القوس، غسل ودير هاد الوصفات اللي قلت لك، انا متاكدة غادي يحيدوك من داك الطاقة السلبية اللي انت فيها. وقف على رجلك، وقف على رجلك برج القوس، active-toi، يعني دير الحوايج اللي انت كتبغيهم، خروج واحد شويه، سير الطبيعة بوحديتك، سير الغابه، سير شي بلاصة فيها بحال هكذا الماء، سير الغابه، في شي بلاصة فيها داك الشلالات وداك الشيء. حاول الا عندك امكانيات طبعا، ما عندكش الوقت، ما عندكش امكانيات، خدم على راسك، دير des méditations، حاول دير des méditations، des séances de méditation ديال التركيز. méditation ماشي غير méditation عاديه، دير méditation عاديه، راه كاينه قنوات في اليوتيوب كيديروها، اكتب méditation pour attirer les ondes positives، حصة تامل باش تجبد الطاقات الايجابيه، راه كاينه وتبعها، تبعها غادي تخرجك. غير ما تولفهاش بزاف، حيت في الاول كتعطيك شي حاجة زوينه، الا ولفتيها وبقيتي كتعاودها صافي l'effet ديالها كيمشي. ديرها غير نوبه في 15 يوم، فهمتيني يا برج القوس؟ الكروت ديالك زوينه، شهر زوين، ولكن كيدعيك اولا شهر مارس كيقول لك خصك تجلس مع راسك واحد شويه، تركز، تعرف شنو كدير. ايا كان عندك المشكل حاليا، كيما كان هذا المشكل هذا، مشكل صحي، مشكل عملي، مشكل مادي، خرج راسك من الضجيج. ما تبقاش داك برج القوس اللي كيحل مشاكل الناس، ما تبقاش داك برج القوس اللي ديما الو فين راك اجي اعتقني، ما تبقاش داك برج القوس اللي ديما كيحل كل شيء. عطي شوية الراحة لراسك برج القوس، جلس مع راسك، انتبه لنفسك، حاول يكون عندك un contact مع الطبيعه، يعني كل ما لقيتي تجلس في الطبيعه، تمشي للطبيعه، تحط رجلك في الماء، تمشي للبحر الا عندك البحر، تجلس في البحر وتحط رجلك في الماء، ما خسرتي حتى شي حاجه. نشد الطوبيس نمشي، يعني شي حاجة اللي غتجيب لي طاقة ايجابية للجسم ديالي. انت محتاج للطاقة ايجابية برج القوس. خلينا برج القوس، هل سيعود الحبيب ولا سيعود الشريك؟ صحتك هي الاولى برج القوس، صحتك الا انت صحتك النفسانيه، ما بغيتش نقولها لك، صحتك النفسانيه ماشي هي هذيك. انت خصك تسترجع الطاقة ديالك، انت ضيعتي الطاقة بزاف برج القوس مع الناس اشهر طويلة جدا برج القوس، وانت غير هك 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 هك. لا، خصك تسترجع الطاقة ديالك شوية برج القوس، خصك تجلس مع راسك شوية برج القوس، خصك تسد فمك برج القوس، متبقاش تعاود كل شيء انا درت وانا فعلت وانا شنو غندير وانا شنو غندير وانا غنتزوج وانا غنطلق وانا غنمشي للخارج وانا غنمشي لهنايا. سد فمك واحد شوية برج القوس، لان ما كاينش اللي جاب لك تماره الحياة ديالك قد دو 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 دو. d'accord؟ برج القوس المنفصلين، كاين رجوع، كاين رجوع مع برج الجدي، كاين رجوع مع برج الحمل، كاين رجوع مع برج الحوت، كاين رجوع مع السرطان. ابراج الاخرى غيرجعوا ولكن ماشي دابا. انت عندك رجوع لاشخاص كثيرين جدا في حياتك برج القوس، غادي يرجعوا لك لحياتك، surtout هاد الابراج اللي ذكرت غيرجعوا في مارس. الابراج الاخرى مازال شويه، اولا تيرجعوا يقدروا يكونوا غير ميساجات وصافي. برج القوس، يمكن انت خصك تحرر من الطاقة السلبية اللي عندك، surtout الطاقة السلبية ضربت لك الامعاء ديالك. الناس من برج القوس اللي كيضروهم الامعاء ديالهم وشربتوا الدوايات وما خليتو ما درتو، ردوا بالكم، هذاك راه سحر، ماشي. خصك تطهر الجسم ديالك وتشوف شي راقي الا كان معقول طبعا ومزيان وراجل كبير ولا المهم فهمتوني شنو بغيت نقول لكم، ولا شي مركز استشفائي زوين حاولوا تمشيو له ان شاء الله باش، يعني اغلبية برج القوس عندهم مشكل في الامعاء وما كيسحبهم كلاو شي حاجة ولا لا لا لا، ديك اسحار شي حاجه. ماشي كليتيها، لا، غير شي حاجة تصيفطات لك في الهواء. داكشي راه ولا كيتلعب دابا في الهواء، d'accord؟ برج القوس، انا كنشوفك، المهم هو بالنسبة ليا شهر زوين، على الاقل غتستعد الحيوية ديالك، غتستعد الطاقة ديالك، غتستعد داك الشعلة ديالك. برج القوس، غتستعد داك العافيه، انت برج ناري طبعا، غتستعد داك الشعلة ديالك، غتستعد داك القوة ديالك، غتستعد صحتك. خصك تستعد صحتك في شهر مارس، ديها في صحتك، ديها في ايامك، وخلي عليك الناس اصاحبي. برج القوس، عييتي ما تهز، هزيتي الهم لراجلك، هزيتي الهم لمراتك، هزيتي الهم لولادك. ارتاح في شهر مارس واحد شويه. علاش؟ لان في شهر 4 انت غتدخل في واحد l'étape زوينه، واحد la phase زوينه، واحد الحالة انتقالية في شهر 4، d'accord؟ في شهر ابريل. donc خصك تكون موجد راسك شنو غيجيك في شهر ابريل باش تقدر تهز عاوتاني الحمل وتزيد القدام عاوتاني. برج القوس، الا ما درتيش هادشي اللي قلت لك في هذا الفيديو هذا، وارتحيتي ودرتي des séances de méditation، صليتي، قربتي من الله، دعي الله سبحانه وتعالى، دير الصدقه، برج القوس انت ديما كديرها طبعا بلا ما نوصيك، واستعدتي الشعلة ديالك مرة اخرى. كيفاش غدير تستعد الشعلة ديالك والقوه ديالك؟ بهادشي اللي قلت لك، d'accord؟ باش ملي يجي شهر 4، لان عندك واحد la phase زوينة ابتداء من 4/4، غتدخل في واحد الفترة زوينه. برج القوس، عندك فرص رائعه، غتجيك واحد الطاقة كبيرة من الكون، خصك تكون مستعد لها، ما تكونش ضعيف وطايح بحال اللي داير دابا، فهمتيني؟ او حاول تخدم على راسك في شهر مارس، حاول تخدم على راسك، ترتاح، تنعس، تاكل مزيان، غير بشوية عليك، ما تجريش يا برج القوس، ما تجريش. اجري يا بني ادم جري الوحوش، غير رزقك لن تحوش. رزقك راه غيجي حتى عندك، ما تخافش. اييه، سبب عبدي وانا نعينك، بشوية بشوية بشويه. ولكن برج القوس، حاول تعطي الراحة لراسك. انا كنعطيك حلول. شوف، كيما كانوا عندك مشاكل عاطفية مع الزوج، مع الزوجه، مع الحبيب، مع الشريك، مع كريط، مع عباس، مع فرناس، اللي بغى يكون شكون هذا، عندك معاه مشكل، عندك مشكل في الخدمه، راجل، مراة، كيما كنتي، خصك تبع لي الهضرة ديالي. الله يرحمك الوالدين، اذا تبعتي لي الهضرة ديالي غادي توقف على رجلك، غتشوف المشاكل كيتحلوا بشوية بشويه، غترجع نوبه اخرى برج القوس كيما كنتي شحال هادي، وغتستعد القوة ديالك وغادي تزيد القدام، وغتستقبل منين يسالي شهر مارس، غتستقبل الطاقة ديال شهر 4، لان شهر 4 زوين جدا وجايب لك فرص زوينه. الا جاو داك الفرص ابتداء من 4/4 ولقاوك طايح ومهلوك وما عندك لا طاقة لا والو، غيمشيو بحالهم، غيضربوا فيك وغيمشيو بحالهم، باش نكونوا واضحين، d'accord؟ عجبتني هاد la carte بزاف، هاد la carte عجبتني بزاف، عجبتني وحسيت حسيت بك برج القوس فحال اللي غتخطو واحد الخطوة الى الامام، غتخطو واحد الخطوه، شي حاجة غديرها الى الامام، شي حاجة غتنجح فيها. واش امتحان؟ يمكن امتحان غيعطيه لك الله سبحانه وتعالى، يمكن امتحان في الدكتوراه ديالك، يمكن امتحان في الحياة ديالك، يمكن امتحان في شي حاجه، شي مباراه، شي حاجة غدوزها وغتنجح فيها ان شاء الله باذن الله. برج القوس، هناك دائما شخص معك برج القوس، سبحان الله العظيم، ديما عندك واحد الصديق كتعاود له مشاكل ديالك، كتعاود له كلشي ديالك. برج القوس، انت عندك فرحه مع شي شخص ان شاء الله في شهر مارس، وهذا الشخص هذا وفي جدا. شتي، جالس معك هنا، جالس معك هنا، وجالس معك هنايا، يعني دايرين بحال un duo. كان عندك شي صديق كتثق فيه بزاف، او عندك شي شخص غادي يوقف معك في شهر مارس. خرج الافكار الخايبه. واهم حاجه، الله يرحمكم الوالدين برج القوس، انا متاكدة منها مليار في المية، عندك طاقة سحر، حاول تحيدها. انا ما كنحيد والو، ما كندير والو، انا كنقرا التاروت، كنقرا les oracles، كنقرا الكارطه، كنتحير انا وياك في استشارات خاصه، استشارات خاصة طبعا، مرحبا بك. كنحط بعض المرات وصفات، mais في التليفون انا ما كندير حتى شي حاجه، ما كنحيد والو، نكونوا واضحين، داكشي عنده مواليه. شوف واش نخرج لك هنايا. Fuegos de amor, vestidos de los 80. Accomplissement، تكملة شيء. انا قلت لك في شهر 4 بحال اللي غتبدا واحد l'étape جديدة في حياتك، نهاية فترة في حياتك كانت فيها احزان، كانت فيها دموع، كان فيها قلق، كانوا فيها مشاكل كثيرة جدا، وبداية شيء جديد عزيزي برج القوس في شهر مارس. شي حاجة غتبداها جديده، وهاد الحاجة اللي غتبداها جديدة يمكن في اواخر شهر مارس غتبدا واحد الصفحة جديدة في حياتك، او غتقلب واحد الصفحة وتبدا صفحة جديده، تكتب في ورقة بيضاء جديده، غادي تزيد القدام. وهاد البداية الجديدة غتخدم عليك اشهر كثيرة جدا القدام، يمكن حتى لاخر السنه. Donc عزيزي برج القوس، هنيئا لك، انت غتبدا شي حاجة جديده، renouvellement، شي حاجة جديدة غتبدا في حياتك، يا غتبدا دراسة جديده، يا غتبدا زواج، يا غتبدا صفحة جديدة غير مع راسك، غير مع ذاتك. انا قلت لك غتبدل بزاف ديال العادات برج القوس كنتي كديرهم خايبين، غتبدلهم، تبدا حياة جديده. انا متاكدة انت غتطوي شي صفحة برج القوس، انت غتطوي شي صفحة برج القوس وغتبدا صفحة جديدة ان شاء الله باذن الله، اللي غتكون فيها المصلحة ديالك. برج القوس شوف مصلحتك، برج القوس شوف مصلحتك وبس، بركة ما تديها في مصلحة الاخرين. عييتي يا برج القوس، عييتي عييتي ما تعطي. شوف شوية راسك، قلب المراية عندك، قلب المراية عندك يا برج القوس، شوف راسك واحد شويه. بالنسبة للصحة ديالك غيكون عندك شوية الالم في الارجل، او رجلك غيتنفخوا لك واحد شويه، بقاو الوقوف ولا بقاو التعب ولا بقات الجرة. رد بالك السيارة ديالك في شهر مارس تقدر طيح لك en panne في l'autoroute ولا طيح لك en panne في شي بلاصه. ديما وجد راسك ملي يكون عندك طوموبيل ولا كتسافر بزاف ولا كتمشي في l'autoroute برج القوس، تقدر طيح لك السيارة ديالك en panne في l'autoroute، وديما معاك التليفون يكون مشارجي. رد بالك برج القوس، هادشي اللي كنقول لك، التليفون ديما يكون ماشي مسافر، تليفونك ديما مشارجي، ولا دير معاك power bank ولا شارجيه في الطوموبيل، المهم تليفونك يكون ديما مشارجي. يعني تقدر توقع لك شي en panne في شي بلاصة خاوية واحد شويه. رد بالك من السفريات برج القوس في شهر مارس. صحتك قلت لك شوية ديال الانتفاخ في الارجل، وغتحس براسك بحال اللي عندك rétention d'eau، يعني الجسم ديالك مجمع الماء. حاول تحيد شوية الملحة باش الماء يهبط واحد شوية من الجسم ديالك وترجع التوازن ديالك ان شاء الله. هادشي اللي عندكم احبائي برج القوس، كنتمنى يا ربي تكون القراءة عجبتكم، كنبغيكم بزاف. ما تنساوش تشاركوا في القناه، الله يجازيكم بخير، ديروا اللايكات، ما تنساوليش اللايكات، الله يعطيكم الستر، بارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. وإلا عجبك الفيديو طبعا بغيتي تقول شكرا قناة تاروت الاحلام، كاين like partage، كاين واحد القليب فيه الدولار كتضغط عليه وتعمر التفاصيل. تلاقاو فيديو اخر، كنموت عليكم، الى اللقاء.